السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نبداو هذا الدرس الرابع في البروغراماسيون ديال سي سي بلس بلس. نهضروا إن شاء الله على لي زيليمون ديال اللونغاج، يعني باش كيتكون هذا اللونغاج. إلا شفتوا لي فيديو اللي كانوا دوزو من قبل كنا هضرنا على ان انتروداكسيون جينيرال تاع الالغوريثم، يعني واحد الحاجة اللي هي اناتو كما كنقولوا اللي خصو يكون عند ان بروغرامر، اي واحد اللي هو بغا يبروغرامي. او هضرنا على المسائل هذا في الدرس الاول. تكلمنا على ان انتروداكسيون جينيرال بروغراماسيون، لي تيب فيشي اللي غادي نقدروا نبروغرامي، لي تيب بروجي اللي غادي نقدروا نصاوبوا مثلا البلاتفورم ديالنا، مثلا باغ اكزومبل ويندوز. في الدرس الثالث الى شفنا هضرنا على ستركتور ديال ان بروغرام سي. وان شاء الله اليوم غادي نهضروا على لي زيليمون، العناصر، من شنو كيتكون هذا اللونغاج سي، يعني فاش نكون كنكتب ان بروغرام شنو المسائل اللي غادي نكتب وشنو المسائل اللي غادي نحتاج. ان شاء الله غادي نحاول باش يكون هذا الدرس هذا مبسط، نحاول نعطي غير مسائليه اساسيه باش الواحد اللي بادي جديد يقدر يلقى شي حاجه باش يبدا ويخدم. هذه من جهه. من جهه ثانيه ان شاء الله غادي يكون هذا هو اخر درس تيوري نظري، يعني ان شاء الله من هنا لقدام غادي يكون غير مسائليه براتيك، ومن هنا منها غادي نتعلموا بزاف د الحوايج اخرين، المسائل اللي نسيت او لا ما كتبش وما بقاش الوقت فاش انني نهضر عليها في هاد لي كور هادو. المهم ان شاء الله مازال المسائل بزاف ديال الحوايج ان شاء الله مازال تقدر دار، مازال كنسي منكم دي كيستيون، كنسي منكم دي كومونتير، لان ما بقاش خدام انا بوحدي دار، خصني نخدم مع شي واحد. والله يدير لي فيه الخير. ان شاء الله الكور غادي يكون في الروم ديال في البالتاك، الروم ديالنا ديال ماروك انفورماتيك. تما راه كنكون ديما كل نهار كنكون تما ومستعد باش انا نجاوب على الاسئله ديالكم، وفي حال اي واحد عنده شي سؤال اخر متعلق ولا بالبروغراماسيون ماشي غير باللونغاج سي، مستعد باش انا اذا كاين شي حاجه فاش نقدر نعاون. والله يجعلها صدقه جاريه لينا وجميع المسلمين، وتبتنا على فعل الخير. على اين بالنسبه اي لونغاج بروغراماسيون خصني نعرف عليه شي حويجات، ومن ضمنها شنو غادي نكتب فيه، كيفاش داير البروغرام، ستركتور ديالو، لي بلوك اللي فيه. وهضرنا على هادشي فاش درنا داك التحليل ديال لو بريمي اكزومبل ديال هيلو وورد اللي كنا هضرنا عليه. وهضرنا مثلا على شنو كيتكون ان فيشي سي، لقينا مثلا بان كاين لو بري بروسيسور الفوق، كاين هضرنا على المسائل، هضرنا انه كي خص تكون عنده ان فونكسيون مين هي البوان دونطري ديال لا فونكسيون ديالنا ديال البروغرام. وهنا غادي خصنا نشوفو شنو كنكتبو وشنو خصنا نديرو، هاد المسائل هادو كامل. وهادي ان شاء الله تقدر تفيدنا حتى لو بغينا نقراو ان نوتر لونغاج. مازال ان شاء الله نقدر نبداو في السي بلس بلس، وغادي نشوفو شكون هما المسائل اللي كيجيب السي بلس بلس مثلا منها، او في حال اي لونغاج اخر اللي كيبغي يقرا الواحد خصو يعرف لي ستركتور لي زيليمون ديالو، العناصر اشنو غادي يكتب. اول من اول حاجه كنتمنى بان اي واحد يقدر خصو يقلب عليها في الاول هما لي كومونتير، لان ان كومونتير هو واحد المساله اللي كنشجع على كنحاول نشجع على بنادم يديرها، واحد المساله اللي هي كيبدا يديرها في لي بروغرام ديالو، باش كتكتب حتى لشي واحد اخر اللي هو جا من بعدك كيعرف اشنو درتي تما، وحتى انت عاوتاني براسك كتفكر راسك اشنو كتبتي اشنو درتي تما. لي كومونتير اللي نكتبو مثلا في ان فيشي سي، وخصنا نعرفو بان لي كومونتير ما كتكومبيلاوش، ما كيخرجوش لنا في لا سورتي، كتكون غير ان سورت دانفورماسيون للبروغرامور او لاي شي واحد اخر اللي بغى يقرا داك البروغرام. بالنسبه مثلا للسي في السي بير سي كاين ان بلوك كيبدا بسلاش ايطوال، كنكتب ان كومونتير ديالي مثلا في هاد ليكزومبل كتبت اسوسي ان كومونتير وكندير ايطوال وزد سلاش. هذا كاين غير في السي و سي بلس بلس بجوج كيقبلوهم. وكاين ان كومونتير اون لين اللي كيبدا بجوج لي سلاش، وهذا كاين غير في سي بلس بلس. هاد المساله جابها سي بلس بلس. تقدروا مثلا في هاد الوقيته هادي لي كومبيلاتور هادو جداد دابا لا فيزيو ستوديو ولا جي سي سي ولا كذا كيقبلوا هاد جوج لي سلاش باش ندير بهم ان لين دو كومونتير، مع العلم بانهم راه ما كاينينش في لا نورم ديال السي. هادي اللي بغيت ناكد عليها، بان شي حاجه اللي جابها سي بلس بلس باش بنادم ميبقاش يخلط. واش الا عقلتو راه كنت وصيتكم فاش نبغي نكتب مثلا السي
وبين باش نضمن باننا اي حاجه كنكتبها راه غادي تكومبيلا في اي كومبيلاتور سي اللي هو ستاندار. نحاول اولا الفيشي ديالي ندير ليه ليكستونسيون .c ونشوف فاش كندير لا كومبيلاسيون ديالي في لا لين دو كوموند، نشوف بانني راني كنقول الكومبيلاتور بانني كنكتب السي. هذه غير ملاحظه باش ما يتخربقش. واني اللي مهم في بروغراماسيون ولا فاش كنبغي نكتب ان بروغرام، اول حاجه كتهمني كما كنعرفوا شكون هو ان بروغرام. هما دي دوني مع دي انستركسيون اللي كنخدم عليه، دي انستركسيون كيخدموا على دوك لي دوني باش نعطي واحد الريزولتا ديفيني. هذا هو ان بروغرام بصفه عامه. يعني كنبقاو بان العنصر اللي هو اساسي هما جوج الحوايج اللي هما لي انستركسيون و لي ديكلاراسيون دي فاريابل فين كنحط لي دوني ديالي. وهذا ماش غادي نركزوا لان الا عقلتوا داكشي كنا فاش هضرنا في لي زالغوريثم وهضرت في الكور اللي فات، انا كنت هضرت على دي انستركسيون، هضرنا على لي سيكونس دو ريبيتيسيون يعني لي لوب ولا لي بوكل. هضرنا هاد المسائل هادو. وني اليوم ان شاء الله نحاولوا باش نعطيو شويه الاهتمام بزاف للديكلاراسيون دي فاريابل لي تيب ديالها وهاد المسائل ديالها كامل. في اللونغاج سي خصنا نعرفوا عليه واحد الحاجه، بانه واحد اللونغاج اللي هو عنده ان تيب ستاتيك. كيفاش تيب ستاتيك؟ يعني في الاول فاش كنكتب انايا البروغرام ديالي في الاول راني كنقول الكومبيلاتور، كنقول ليه هاد لي دوني هادو ولا هاد لي فاريابل راه ها لو تيب ديالهم. يعني ماشي بحال مثلا باغ اكزومبل جافا سكريبت ولا بي اش بي ولا هادوك دي زوتر لونغاج كنسموهم نون تيب، كيقولوا بالانجلي تايبليس. يعني مع الكومبيلاتور او الانتربريتور، لان ما كيكونش ديك الساعه كومبيلاتور، كيكون عندنا انتربريتور هو اللي كيعرف لو تيب ديال الدوني في لو مود ديكزيكسيون. ونقدر مثلا شي الا بغيتو نذكروا عليه في مره اخرى ان شاء الله، ولا نديروا عليه شي كور ولا شي حاجه هكا نقدروا نهضروا عليه. واللي كيهمنا دابا نعرفوا بان فاش كنكتب ان لونغاج، فاش كنكتب في السي، يعني فاش كنكتب ان بروغرام ديالي في السي راه كنعطيه اي فاريابل كنعطيه واحد لو تيب ديالو، وكيكون داك لو تيب ستاتيك. يعني في الاول في لو مومون دو لا كومبيلاسيون الكومبيلاتور كيكون عارف شكون هما دوك لو تيب، يعني النوعيه ديال لي دوني اللي غادي نحط في داك الفاريابل. هنا حطيت واحد الطابلو، حطيت مثلا لي تيب اللي كاين شار، كاين شورت انت، وكاين انت، كاين لونغ، وكاين لونغ. لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم، يعني الفرق اللي بيناتهم هو لا طاي شحال كتاخذ في لا ميموار. مثلا شار ولا كياخذ 8، شورت كياخذ 16، انتيغر كيمشي على حسب لا ماشين، على حسب الكومبيلاتور، حسب لا ماشين. الا درت انت وانا كنكومبيلي في ماشين 64 غادي يكون في 64، الا كنت كنكومبيلي في اون ماشين 32 غادي يكون 32. ولكن كاين واحد لو موك اللي لاحظتو دابا بانه ديك سايند و ان سايند، زعما سيني و نون سيني. القضيه ديال سيني و نون سيني هي واش هذاك لا دوني، هذيك الدوني ديال يعني داك لونتي اللي حطنا تما، واش هو ان لونتي اللي هو في مجموعه ان ديال الاعداد الصحيحه الطبيعيه ولا في الزاد. وهذا كيأثر مثلا على دي زوتر اوبيراتور، بحال مثلا فاش كنبغي ندير لا كومباريزون، فاش كنبغي نخدمو كومان ناندكس ولا شي حاجه هكا، خصنا نعرف بان داك كيفاش الكومبيلاتور يتعامل مع داك لو تيب دوني ديالو، واش هو سيني. الفرق اللي كاين بيناتهم هو اللي كاين هو في لي تيب سيني كيكون واحد لو بيت اللي هو اخر بيت على اليسار، كيكون هو لو بيت دو سين. بحال مثلا الا كنقول مثلا تشار وساين تشار، تشار الا خديتو ان ساين تشار غادي ياخذوا على 8، يعني 8 د لي بيت اللي غادي يريبريزونطيو ليا العدد ديالي، وغادي يكون من 0 حتى ل 255. في الحاله فاش كنقول ليه ساين غادي يحيد واحد لو بيت، غادي ياخذ هو لو بيت ديال لو سين. الا كان 0 نون سيني، ولا كان داك لو بيت ايكال 1 غادي يكون سيني، وكيخلي ليا 7 لا فالور. يعني معنيتها في سايند تشار غادي يكون عندي ما بين 127 وناقص 127. ولا جيتي تشوف كتلقى اسمو
كتلقى راه نفس الاعداد اللي كندير لها ريبريزونطاسيون ديالهم لا سيني ولا نون سيني، كتلقى نفس العدد، يعني نفس العدد ديال الاعداد اللي كنحط في داك المجال ما بين ناقص 127 حتى ل 127 كتلقى 255. وهذه ممكن ان شاء الله نذكروا عليها من بعد. وانا كنبغي نذكر به بان فاش كنبغي نديكلاري ان فاريابل ديالي وخصوصا فاش يكون اونتي، خصني ندير لا ديسيزيون ديالي واش غادي نحتاج هاد الفاريابل اونتي غادي نحتاج فيه لو سين ولا ما غادي نحتاجوش. الا ما كنتش غادي نحتاج لو سين يعني ما غادي نخدم شيت بالاعداد نيجاتيف يعني الاعداد السالبه، سي با لا بين باش انني غادي ندير ليه سيني ندير ليه انسايند. يعني كنربح داك لو بيت اللي غادي يمشي في لو سين كنربحوه عندي انايا في لي فالور اللي غادي نخدم بهم. حاجه اخرى مثلا كنبغي نحتاج عاوتاني باش نديكلاري دي فاريابل اللي هما ريال. لي فاريابل ريال عندنا في السي كاينين فلوت وكاين دبل وكاين لونغ دبل عاد زات في هاد السي ديال 99. وان شاء الله نحاولوا نخدموا بالستوندار بالايزو ديال 89 وفيها باش بنادم يكون عارف اشنو تزاد جديد. الفرق بيناتهم هو شحال ديال لي بيت ولا شحال من اوكتي كياخذوا في لا ميموار. انا حطيت غير لا طاي اللي كتاخذ في لا ميموار واني شحال لا طاي اللي كتريبريزونطا بها داك العدد. هذيك نخليها المستمع يقدر يقلب عليها مثلا باش يعرف مثلا شكون اللي كيفاش كنريبريزونطيو ان فاريابل ريال في لا ميموار. واني درت تما غير الماكسيموم، يعني غندير في بالي فاش كنديكلاري ان فاريابل فلوت غنعرف ندير في بالي بانه راه كياخذ 4 لي زوكتي يعني 32 بيت، ونعرف بانه راه عنده واحد الليميت راه ما كتبتهاش انا واني تقدروا تقلبوا على تعرفوا لي ليميت ديالو يعني لا فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال. وبطبيعه الحال دوبل اللي كبر منه يعني غادي يريبريزونطي ليا اكثر ديال لي فالور ريال. وكاين لونغ دوبل اللي هو كي ريبريزونطي تقريبا الدوبل ديال الدوبل. مسائل اخرى فاش كنخصنا ننتبهوا لها بالنسبه للونغاج سي ولا تقريبا الاغلبيه ديال اللونغاج اللي هما اللي عندهم ان تيب ستاتيك. خصنا نعرفوا بان كاينه واحد الحاجه سميتها لو سكوب، يعني واحد المجال اللي كيكون فيه داك الفاريابل ديفيني ومعروف. وكاينه لا فيزيبيليتي يعني فين كيتشاف وفين ما كيبقاش كيبان ليا. خصنا مازال ان شاء الله خصنا نديرو فيها دي زيكزامبل باش يبان هاد لابارتي شي شويه فيها شي شويه د الغموض. انا حاس بها براسي عارف شنو فيها وان شاء الله نقدر نديرو دي زيكزامبل ان شاء الله من هنا لقدام باش نبينوا هاد القضيه شكون هو السكوب ولا فيزيبيليتي ولا ديوري دو في ديالو. بالنسبه للسي كيعطينا دي موكلي باش كنحاول نبين للكومبيلاتور ديالي هاد الفاريابل شكون هي اللايف تايم يعني لا ديوري دو في والسكوب ديالو فين كيكون معروف. وكاين حتى كما كاينه تما ديفولت انيشاليزر يعني كيفاش كيتانيشاليزا داك الفاريابل. كاين عندنا اوتو ريجستر كيتستعملوا غير في لي بلوك يعني وسط ان فونكسيون ولا وسط اي فاش كنحل دوك اللامات او ديك كيرلي بريس يعني فاش كنحل هادو هذا كيتسمى ان بلوك. راه الا عقلتو فاش في الدرس اللي فات راه كنا هضرنا على ان بلوك ستيتمنت يعني هضرنا على بلوك دي انستركسيون كيفاش كيبدا. وفي اللي خصنا نعرفوا بان اوتو هذه بار ديفو راه اوتو يعني سي با لا بين باش انا غادي نكتب اوتو قبل من لا ديكلاراسيون ديالي اللي انا معروفه بان اوتو. يعني كاينه واحد سبيسيفير الاخر ريجستر. هذه ريجستر فاش كنقول للكومبيلاتور بغيت هذا الفاريابل يكون في الريجستر في البروسيسور، ما بغيتش تحطوا ليا في لا ميموار بغيت تحطوا في الريجستر يعني باش بغيت شويه ديال الرابيديتي وكذا. فبجوج هما كيكونوا نون انيسياليزي يعني اون فوا كنديكلاري شي حاجه في ان فونكسيون وسط لا فونكسيون كندير ان ديكلاراسيون وسط ان فونكسيون باغ اكزومبل نعرف بالي بان الا ما درتلاش الانيسياليزاسيون راه كتكون شي حاجه اللي هي شي حاجه اعتباطيه. وكاينين جوج لي موكلي اخرين اللي هما كيكونوا لا ديوري ديالهم في البروغرام يعني كيكونوا معروفين في البروغرام كاملو. كاينه ستاتيك واكسترن. ستاتيك واكسترن الفرق بيناتهم هو ستاتيك كتكون معروفه غير في الفيشي اللي كنكون انا كاتب فيه
يعني الا ديكلاريت شي حاجه ستاتيك الفوق في الفيشي اللي كاتفين نقدر نستعملها في اي بلاصه في البروغرام ديالي، وانا خصني نعرف بان راها معروفه غير في الفيشي. في اكسترن كتكون معروفه في البروغرام كامل، يعني غادي تكون في داك الفيشي ديالي الاول ولا الثاني ولا الثالث، ولا فيما كتبت اي بلاصه عيطت على داك الفاريابل ولا استعملته كيكون معروف. كيكون معروف في البلوك، وكيكون كما كنقول انا كومبيليشن يونايت، يعني في الفيشي او لا في لي زوتر فيشي اخرين كتكون الانيسياليزاسيون ديالو كتكون انيسياليزي بار زيرو بار ديفو. كاين دي زوتر موكلي اخرين، مثلا فاش كنبغي نزيد نقول معلومات اخرين للكومبيلاتور كيفاش بغيت هاد الفاريابل ديالي انا نستعملو. كاين لو موكلي الاول هو كونست، وهاد كونست غادي نبدا نستعملوه بزاف ومهم. كونست كيعني بانه كونستانت، يعني ماشي كونستانت يعني ثابته، ولكن ان ليكتور سيل باش نبقاو عاقلين عليها. فاش كنديكلاري ان فاريابل بليكتور سيل ومشيت في واحد الوقيته بديت كنكتب فيه في البروغرام ديالي على حسب الكومبيلاتور اللي عندي. اما كاين دي كومبيلاتور اللي كيعطيوني الورنين، يعني كيعطيوني انذار كيقولك راك ديكلارتي واحد الحاجه كونستانت وراك انت كتكتب فيها في هاد اللين هادي. اولا كاين دي كومبيلاتور اللي هما كيعطيوكم ان ايرور، يعني ما غادي يخليكش تكومبيلي الفيشي ديالك دونك انك كديكلاري ان فاريابل كونستانت بلو موكلي كونست وانت كتكتب فيه في شي بلاصه اخرى. كاين ان اوتر موكلي اللي هو فولاتيل وقليل فاش كيتستعمل، ولكن مهم وخصنا نعرفوه حتى هو، اللي هو فولاتيل، اللي هو كتقول للكومبيلاتور بغيت هاد الفاريابل هذا غادي يكون في لا ميموار، لان هاد الفاريابل هذا راه كيتشونجا في بزاف ديال البلايص وما خصش ديروا ليا في ان ريجستر، لان الا نعرف واحد الحاجه بان فاش كنكومبيلي البروغرام ديالي الكومبيلاتور كيحاول اوبتيميزي وكيحاول بمسائل اللي هي كتستعمل بزاف كيحاول يحطها في الريجستر، يعني في الريجستر ديال البروسيسور كيحاول يحطها وسط البروسيسور. كما كنعرفوا الريجستر في البروسيسور سي ميموار قريبه للبروسيسور وكتكون خفيفه ولاكسي ديالها خفيف وكتكون رابيد حتى في الكالكول وكذا في بزاف المسائل. وكنحتاجوا هاد الموكلي هذا، ونقدر مازال نعطيو مثال على هذا من الناس اللي مهتمه وبغات تعرف مثلا نقدروا نستعملوا هاد فولاتيل هادو. كاينين دي زيكزامبل اللي ضروري خصك دير فولاتيل سينو راه البروغرام ديالك غادي تبلوكا ولا ما غادي يخدمش، لانه كيحاول كيحط لا فالور في الريجستر وانت كتبغي تموديفيه في بلاصه اخرى ما كتصدقش، يكون بلاصه مديكلاري راه في الميموار وبلاصه اخرى راه مديكلاري في الريجستر، وكتقول علاش البروغرام ديالي ما خدامش، علاش هاد الفاريبل ما كيتشونجاش. كاين واحد النوتر تيب ديال لي فاريابل كنسميهم لي بوينتور. لي بوينتور ناخذهم بهذا التعريف هذا ونعقلوا عليه من هنا لقدام ان شاء الله. ان بوينتور هو ان فاريابل اللي هو كيستوك لادريس دان نوتر فاريابل، يعني واحد البلاصه عندي في لا ميموار. هادشي نقص ما عرفت واش تسجل ولا ما تسجلش، ماشي مشكل كاليا نبدا على ان البوينتور هو ان فاريابل في لا ميموار اللي هو كيشد لادريس دان ان نوتر فاريابل. في لا ديكلاراسيون كنديرو بحال مثلا كنديكلاري لو تيب، يعني لو تيب ديال داك الفاريابل اللي هو مبوينتي عليه البوينتور ديالي، وهذه حاجه مهمه. كنقول مثلا انت وكندير ديك ايطوال تما وكندير بي تما كنديكلاري كنقول الكومبيلاتور ديالي بانني بي هو واحد الفاريابل اللي غادي ياخذ لادريس هذيك تكون فيه لادريس ميموار ديال ان نوتر فاريابل اللي داك الفاريابل اللي هو ان تيب اونتي. وباش نشارجي يعني باش ندير لاسينيمو باش نشارجي داك الفاريابل بي كنقولوها كنسميوها الريفيرونسمون يعني كنشد لادريسا ديال ا مثلا في هذا ليكزامبل درت لادريس ديال ا كنحطها في بي، وباش كندير لادريس كنديرها بديك اي داك لو سامبل ديال اي كنقول مثلا لادريس ديال ا غادي تحطها ليا في بي. وكاين عاوتاني ديفيرونسمون هو فاش كنبغي داكشي اللي مبوينتي عليه البوينتور بغيت نقراه تما كندير ليطوال، يعني داك
في ديك ا غوصوا هذيك ايطوال بي، اش غادي يدير الكومبيلاتور تما كي غادي يكومبيلي ليا هذيك لا لين، غادي يمشي لبي غادي يهز ديك لادريس، غادي يشوف ديك لادريس علاش فين جات، لان هو داك الفاريابل انا اللي بغيت انا ناخذ لا فالور ديالو، وغادي يهز لا فالور وغادي يحطها في ا. يعني نديوها من هنا لقدام، يعني كاين عندنا ان فاريابل كي ستوك لا فالور، هما هادوك لي تيب لي ديكلاراسيون اللي كنا شفنا من قبل والبازا غادي نشوفهم من بعد. وكاين عندنا ان تيب د فاريابل اللي هو كيشد لا ريفيرونس او لا لادريس، يعني جوج اللي كتلقى في لا بروغراماسيون، اما فالور او لا ريفيرونس او لا ادريس كما كنقول. تيب اخر ديال لي دوني ولا تيب ديكلاراسيون اللي غادي نقدروا مثلا نحتاجو، غادي نحتاجو لي شيند كاركتير. لي شيند كاركتير كيديكلاراو بشار، يعني شار 8 بيت ان نقطي لشاك كاركتير. هذه بالنسبه لا نورم اسكي ولا انسي كما كنقولوا لها. كاينه الديكلاراسيون الاولى اللي خصنا نعرفوا بان لي شيند كاركتير كيمشيو بار ريفيرونس، يعني كيمشيو بلادريسا فين كاينين. ما يمكنش نحط ان شيند كاركتير اللي ما كنعرفش انا الطول ديالها، لان كل جمله وعندها شحال ديال الطول، ما يمكنش نلقى في لا ميموار ولا في ان ريجستر اللي غادي تاخذ مثلا 4 لي زوكتي 32 ولا 8 ولا كذا، كتكون فاريابل. هادشي علاش كناخذوها بار ادريس. وكاينين جوج ديال لي تيب، جوج ديال لي ميثود باش كنقدر نديكلاري ان شيند كاركتير. يا اما كنديكلاري بحال حتى كنقول شار وكنقول اس اللي هو واحد البوينتر اللي هو غادي ياخذ ليا لادريس ديال ديك هالو وورد، او لا كنقول لي مثلا ديكلاري ان طابلو. انا درت اسمها دوك جوج ديال المعقوفات، ان طابلو غتحط هاد لي كاركتير في هاد لو طابلو هادو، غادي ناخذ لادريس ديال داك الطابلو اللي هي تشعر. هادو جوج لي ديكلاراسيون راهم بحال جوج لي ميثود باش كنديكلاريو شنت كاركتير، اما لا ميثود الاولى ولا الميثود الثانيه. لي شنت كاركتير في السي اللي خصنا نبقاو عاقلين عليهم بانهم كينتهيو بان كاركتير زيرو. يعني الا غادي بغينا نشوفو نطلعو على لا ميموار في ديك الوقيته فاش غادي ندير ديك تشار ايطوال اس غوصوا هالو وورد، ومشيت كنقلب على هالو وورد في لا ميموار، غادي نلقى هالو وورد وغادي نلقى في التالي غادي نلقى زيرو. هذه هي لا ميثود ديال السي باش كيعرف لا لونغور ديال لا شين كاركتر، كيعرفها امتى تسالي. في الباسكال عنده ان ريبريزونطاسيون اخرى اللي كيحط فيها مثلا لا لونغور هي الاولى، عاد كيحط شين كاركتر. وكل لونغاج بروغراماسيون عنده لا ميثود ديالو باش كي ريبريزونطي لي شين كاركتر في لا ميموار. حاجه اخرى مثلا اللي خصنا نعرفوا بان فاش كنديكلاريها كنديرها اونتر دوبل كوت، وفي وسط لا شين كاركتر كنسميوهم كيتسموا لي سيكونس ديشابمون ولا اسكيب سيكونس. حطيت انا امثله بحال مثلا باك سلاش. هذا مثلا فاش كنبغي تكون عندي انشين كاركتر اللي فيها الباك سلاش، والباك سلاش هو في حد ذاته هو واحد الكاركتر اللي كنستعملو في لي شابمون. مثلا نفترضوا عندي واحد دوبل كوت في وسط لا شين كاركتر، عندي دوبل كوت. الا كان وانا كنعرف بان الدوبل كوت هي باش كندير لو ديبي ولا فان، الا بغيت نديرها الوسط خصني ندير وسطها واحد الباك سلاش ايطوال باك سلاش سوري دوبل كوت. وهذا بالنسبه مثلا انسول كوت. بالنسبه لان او ار هادوك دي سيكونس دي شابون باش كنقول ليه راه بغيت ندير ان نوفو لين ولا روتور اون لين. كاينين دوطر سيكونس ولكن ان شاء الله نخليهم للمستمع يبحث فيهم، ولكن شي سؤال بغيتو نعرفوا عليهم كاملهم كيفاش كيخدموا نخدموا عليهم ان شاء الله. كاين عاوتاني فاش كنبغي نديكلاري دابا فاش كنا كنهضروا من قبل كنا كنهضروا على دي فاريابل اللي هما سامبل، يعني كنقول واحد الفاريابل كنعطيه السميه ديالو ليدونتيفيون ديالو، كنعطيه لو تيب ديالو، كي الكومبيلاتور كيكومبيلي كيحط ليه لادريسا ديالو فين غادي يجي في لا ميموار وكذا. وني اخترت كنبغي ندير دي دوني يكونوا سيكونسيال يعني سكسيسيف وحده مورا وحده. تما كتجي لا نوسيون ديال لي طابلو ما هضرناش عليهم في الاول فاش كنا هضرنا على فاش كدرنا الانتروداكسيون على لي زالغوريثم وكذا. بغيت نخليهم حتى للبراتيك وبغيت نخليهم هذا الدرس هذا للبراتيك باش كنستوعبوهم مزيان. وفي السي كاينين كنقول لهم سابسكريبت، يعني دوك المعقوفات هكا كيتسموا، هذا كيتسمى سابسكريبت. هنا في هذا الطابلو هذا اللي حطينا هنايا، حطينا مثلا كنقولوا الا بغيت ديكلارينا واحد array
مثلا الا بغيت ندخل لو بروميي اليمون، بغيت نقرا لو بروميي اليمون كندير مثلا الاندكس ديالو 0، لو دوزيام كناخد 1 جوج، و لو انيام كندير ان موان 1. حاجه اخرى اللي بغيت ننبه عليها بالنسبه للسي في لي طابلو في السي كيكونوا اباز زيرو، يعني لو بروميي اليمون اللي غادي ندخل ليه في الطابلو غادي يكون لانديس ديالو زيرو. الا كان عندي بحال مثلا هنا في هاد ليكزومبل انت تي ديال 10، كنقول لي كتريزيرفي ليا 10 ديال لي زونتي، كنعرفوا بان لي زونتي اما غادي يكون 32 الا كنت كنكومبيلي في 32، ولا 64 الا كنت كنكومبيلي في 64. هذا هو اللي كتعني عن تيب اونتي انت. وغادي دير واحد مورا واحد، يعني غادي دير لا لوكاسيون دو ميموار ديال 10 فوا لا طاي ديال لونتي ديال انت، اما تكون 32 ولا 64، وغادي يريزيرفي ليا داك ليسباس في لا ميموار باش نستوكي فيها دوك لي زيليمون ديالي ديال الطابلو. في لاكسي ديالهم ولا باش كنبغي نستعملهم الاغلبيه كنستعمل لي زانديس اولا كنقدر نخدم بالبوينتر. هذه هي الحاجه اللي زوينه في السي، لا في سي لا سي بلس بلس، لان ان طابلو بحد ذاته هو ان بوينتر. لان كنقول فاش كنديكلاري تي مثلا ولا ديك اري مثلا، انا كنقول غير فين كيبدا، يعني شكون هي لادريسه الاولى فين كتبدا، فين كيبدا لو بروميي اليمون. وابري كنعرف انا على حسب لا طاي ديال لو طابلو ديالو نقدر نخدم غير بلادريس ونزيد عليها شحال من نزيد عليها لانديس ديال ليليمون اللي بغيت ندخل ليه. هذا هو اللي كاين في لا لين الثانيه في الطابلو. كتلقى مثلا دايرين ايطوال اري، هذه غادي ندخل لو بروميي اليمون. دوزيام اليمون غادي ندير اري بلس 1 وندير لي ايطوال. الا عقلتو فاش هضرنا على لي بوينتر كنخدمو بايطوال باش كنديرو الديفيرونسمون، يعني كتقول ليه ها لادريسه زيد عليها واحد وديفيرونس، يعني شد هاد لادريس وديك لادريس، داكشي اللي كاين اللي كتبوينتي عليه هاد لادريس اعطيني ديك لا فالور ديالها. هذه تقريبا بعجاله بصفه عامه بالنسبه لي طابلو. مثلا ان شاء الله نخدموا عليهم دي زيكزامبل ونخدموا تمارين وكذا، وغادي نتسانسوا معاهم ونولفوا. ماشي شي حاجه صعيبه ولا شي حاجه اللي غادي نقدروا تخلعنا. ويعني بالنسبه لكم شي واحد اللي هو ديبيتون ياخذها غير بهاد المساله هذه. ان طابلو هو واحد لا سيكسيسيون، يعني واحد مورا واحد، يعني واحد لا سيكونس ديال دي فاريابل اولا واحد ليسباس ميموار اللي هو كندير ليه لاكسي بار انديس. هذا بالنسبه لي طابلو. بالنسبه مثلا الا كنبغي كما قلنا ان طابلو يعني واحد السيكونس ديال دي فاريابل اللي كيكون في لا ميموار واحد مورا واحد، وكندخلهم بار انديس. كيفاش مثلا الا بغيت ندخل لهم بار نو ولا بار ان ايدونتيف، تما كيجي لافونتاج ديال لي ستركتور في السي كنديكلاريهم بلو مو كلي ستراكت، كنعطيهم السميه ديال لا ستركتور وكنديكلاري وسطها دوك لي فاريابل اللي غادي يكونوا فيها. بحال مثلا هنايا ستراكت فيكتور عندنا نونتي اكس وعندنا y. في الديكلاراسيون ديالها فاش كنبغي نديكلاريها كنديكلاريها بلو مو كلي ستراكت، وكان السميه ديالها فيكتور، وكنعطي له نوم دو فاريابل ديالو اللي هو في. ومثلا كتكون عندنا مثلا كنبغي نديكلاري ان فاريابل ولا من ديك لا ستركتور وندير ليه الانيسياليزاسيون في الاول. بحال مثلا في هذا ليكزومبل هذا اللي حطينا ستراكت في فيكتور في وصو، كنفتح دوك اللامات وكندير واحد جوج، ومن بعد كنقدر ندير لهم لاكسي. مثلا نقول مثلا ان نونتي ا انت ا غوسوا في بوين اكس، وغادي ياخد داكشي اللي كاين عندي في اكس، يعني في داك ليليمون ديال داك ستركتور، وغادي يحطوه عندي في ا اللي انا في هذا ليكزومبل هذا اللي غادي يكون هو رقم واحد. هذا ان شاء الله غادي نخدموا على شي في دي زيكزامبل، نخدموا في دي زيكزيرسيس، وغادي يبان بان مساله اللي مفروغ منها وكتسهل بزاف المسائل. كتخلي حتى البروغرام ديك اللي كتكتبو كيكون مكتوب نقي وباين ومفهوم. عوض باش انا نخلي مثلا دي فاريابل اللي هما مشتتين كل بحال مثلا نقولوا اج نون برينون، علاش ما نديرش مثلا ان ستركتور سميتها مثلا بيرسون وندير ليه لاج نون برينون مثلا كوم دي فاريابل اللي هما كاين في ديك لا ستركتور. هذا من جهه اخرى
كاينين كاين واحد الحاجه كنقولوا لها لي زينيميراسيون ولا لي تيب انيميري هما فاش كنبغي نديكلاري واحد دي دونتيفيون ونعطيهم ان فالور وكتكون ديك لا فالور الاغلبيه كتكون ان فالور اللي هي اونتي اللي خصنا نركزوا عليها باش كنحاول باش مثلا كنخلي حتى البروغرام ديالي كيكون سهل ومفهوم اللي بغى يقراه ولا حتى براسي انا فاش كنكون كنبروغرامي كنكتب الكود ديالي كيكون باين وواضح. مثلا عطيت هنايا مثلا اكزامبل كنخدموا بلو مو كلي انام. هذا هو باش كنديكلاري النيميراسيون ديالو كنعطيها السميه مثلا درت ما كالر كنفتح اللامه وكندير مثلا دي ايدونتيفيون ولا دي فاريابل مثلا بلاك ريد جرين. هذا سو كي امبليك بان بلاك غادي تكون عندها زيرو غادي تكومبيلا وغادي تعطى لا فالور كونستانت اللي هي زيرو نوتر كونستانت اللي هي واحد بالنسبه للريد اللي هي الاحمر او لا جوج بالنسبه للخضر الكريم. مثلا نقدر مثلا الا لاحظتوا كان راه باديه بزيرو. الا بغيت مثلا نبدا ب100 غادي ندير مثلا غير بلاك وندير لي غوصوا 100 وغادي اوتوماتيكمون غادي ترجع بلاك عندها 100 والريد غتكون عندها 101 وجرين غيكون عندها 102. هادو كنستعملوهم بزاف في مسائل اللي هي بديهيه بحال مثلا بغينا ندير ايام الاسبوع غادي نكتب مثلا لاندي ميركودي مثلا لاندي ماردي ميركودي كذا ولا بغيت ندير لهم ارقام من صفر حتى لستة غادي نكتب مثلا غير انام جو غادي ندير كاع السميه ديال الايامات وغادي يكون كل واحد غادي ياخذ مثلا الاول غادي ياخذ زيرو اللي مورا غادي ياخذ واحد وما غادي ياخذ جوج ودواليك. هادو مثلا ان شاء الله غادي نستعملوهم في هاد المساله هادي بحال مثلا لي دات بالنسبه مثلا لو سيكس مال او ميل او فيميل ولا مال او فيميل كنخدموا بهم يعني كتحاول تعطي لا كونستانت ديالك لي كونستانت اونتي اللي عندك كتحاول تعطيهم واحد السميه وكتعرف بانهم راه كتكون سيكونسيال يعني اللي جايه مورا غادي يكون بلس 1 بحال مثلا كما قلنا هنا بلا كتاخذ زيرو ريد واخدات واحد يعني اللي قبل منها بلس 1. مثلا حطيت واحد ليكزامبل لتحت مثلا فاش كنبغي نديكلاري ان فاريابل اللي هو من داك لو تيب انيميري كان ضروري خصني ندير داك انام يعني داك لو مو كلي انام كالر يعني اش من انيميراسيون باش بغيت نخدم ديال كولور مثلا سي وكنعطيها بلاك وتما كنحاول ماشي غير كنخلي الكود ديالي كيتكتب مزيان ولكن كنخلي حتى الكومبيلاتور ديالو الكومبيلاتور ديالي كيعاونني الا مشيت كندير ان اسينيمون ديال شي كونستانت ولا هكا اللي هي ما مديكلارياش تما بحال مثلا الا مشيت درت انام كالر سي غوسوا شي حاجه اخرى كيقدر يعطيني ان وورين ولا يقدر يعطيني ان ايرور بانني راني ديكلاريت واحد لو تيب دو فاريابل سي اللي هو ان تيب انيميري كولور وكنعطي شي حاجه اخرى شي كونستانت اخرى ولا شي حاجه اخرى. لي زوبيراتور هما المسائل اللي هما داخلين في لي زيليمون ديال لونغاج سي واللي هما مسائل اللي مهمه اللي خصنا نعقلوا عليهم ونعرفوهم كنا هضرنا عليهم من قبل ولي ما فيها باس الا ذكرنا بهم حتى هذا الوقيته هذا النهار هذا. كاين لي زوبيراتور اريتميتيك يعني نقدر اول اسهلهم هو لاسينيمون دو باز يعني غوسوا l'addition plus soustraction moins كاين لي زوبيراتور اونير يعني فاش كنبغي نقول بان هذا راه بوزيتيف ولا نيجاتيف بحال مثلا بلس ا او موان ا. الملتيبليكاسيون لا ديفيزيون المودولو اللي هي لو ريست ديال لا ديفيزيون اوكليديان ديال ا ديفيزي بار بي مثلا. في السي كيجيب لنا جوج ديال لي زوبيراتور د لانكريمونطاسيون ولا ديكريمونطاسيون اللي هما بلس ولا موان. كاين واحد اللي هو البريفيكس يعني بحال مثلا كندير ديك بلس ا وكاين السوفيكس كندير ا بلس. الفرق بيناتهم هو غادي يدير لانكريمونطاسيون ديال ا هي الاولى قبل ما يستعمل ا. بالنسبه للسوفيكس فاش كندير ا بلس يعني غادي يستعمل ا عاد غادي انكريمونطيها وهادي بالنسبه نفس الشكل حتى بالنسبه للديكريمونطاسيون. هذا هو الفرق بيناتهم. الفرق اللي بيناتهم هو غادي تستعمل ا كوم فالور يعني ممكن نديرها كوم ان اسينيمون ديال مثلا بي غوسوا ا موان اش غادي يطرا بان بي غادي تغوسوا لا فالور ديال ا ولكن ابري ديك لاسينيمون ا غادي ديكريمونطا وين في حاله مثلا الا درت بي غوسوا موان ا اش غادي يطرا غادي ديكريمونطا ا
قبل ما يدير لاسينيمون ديال ديك لا فالور اللي هي مثلا الا قلنا مثلا ا غوصوا 7 غوصوا 7 ودرت لها موان ديك رومونتيتيها غادي ترجع 6 عاد غادي يدير 6 غادي افيكتيها الفاريابل ديالي مثلا بي مثلا في الحاله هادي. كاين دي زوبيراتور ريلاسيونيل راه كنا هضرنا عليهم بغيت نذكر بهم عاوتاني يعني باش نبقاو عاقلين اليوم. ايغال كنديروها بجوج ايغال ايغال. ديفيرون كنديروها ب ديك علامه تعجب بوين ديكسكلاماسيون غوصوا ديفيرون. supérieur strictement inférieur strictement supérieur égal inférieur égal. لي زوبيراتور لوجيك. لي زوبيراتور لوجيك هي فاش نبغي مثلا نشوف واش الحال الى هاد هذه صحيحه او لا خاطئه مثلا true او false وكنبغي نشوف الريزولطا ديال لا كومباريزون ديالهم دي بوين دو في لوجيك. عندنا لوبيراتور الاول عندنا لا نيغاسيون يعني نوت لوجيك يعني الكونتر اذا كان ترو غادي ترجع فولس. كاين لوبيراتور الاخر ديال لو اي كنستعملوا فيه جوج ديال لي اي. وكاين لو او لوجيك كنخدموها بجوج ديال دوك لي بار دوك لي زوبيراتور بينار هادو بغيت نركز عليهم شي شويه لان غادي نستعملهم ان شاء الله. وكاينين دي زيكزارسيس الاولين غادي نخدموا عليهم وغادي نحتاجوا هادو بزاف كتحتاجوا. كتبان لي مساله اللي هي زوينه في السي ماشي في السي كاينه في السي كاينه في جافا سكريبت كاينه بزاف ديال المسائل ولكن زوينه مثلا بنادم يعرف بان راني كنقدر نخدم ماشي غير على لي فاريابل على لوكتي كامل ولا دي زوكتي نقدر بان نخدم حتى على لي بيت اللي كاينين في داك الفاريابل. كاين عندنا لو كومبليمون ديال بينير. عطيت مثلا اكزامبل ديال الا ديكلاريت مثلا ان تشار اللي هو ا غوصوا 1 ودرت مثلا ا غوصوا لو كومبليمون ديالها بداك لو سين كي سو كي امبليكاشن يعني الا كانت فيها واحد اي بيت اللي هو كاين في داك لو فاريابل تشار غادي تانفيرتا غادي يرجع الكونتر ديالو. يعني الا كان واحد غادي يكون 0 فاش كندير لا ا غادي ترجعو كيما كاين شي زيرو غادي يرجع واحد وداك الواحد كيرجع زيرو. بالنسبه لو اي كنديرو هادو كاع هاد لي زوبيراتور راه كيتبعوا لي زوبيراتور بينير ديال اللي غنقدروا نشوفوا مثلا في الالجبر دو بول ولا كذا. بالنسبه لو اي يعني الا كانت مثلا ا فيها واحد بريبريزونطاسيون ديالها بينير كتكون 0 1 ولا 1 في بي اللي هي جوج ريبريزونطاسيون بينير ديالها غادي تكون هي 1 0. فاش كندير لو اي يعني شاك بيت في لا بوزيسيون ديالو غادي ندير ليه لو اي ديال لو اي لوجيك ديالو. يعني اش غادي يكون غادي يوقع عندي بان كاين عندي 0 و 1 فاش كندير لهم اي غادي يعطي 0 وكاين عندي 1 مع 0 غادي ندير لهم لو اي غادي يعطي 0. يعني الا داز ا ان اي بي غادي يعطيني 0. كاين لو او يعني في داكشي اللي عندي في لو فاريابل ا يعني دوك لي بيت اللي هما ا 1 في الفاريابل ا زيد عليهم حتى لي فاريابل اللي هما ا 1 في بي. يعني في ا الا كانت فيها واحد و بي هي جوج ديال البينار هي واحد جوج فاش كندير لهم لو او غادي يكون عندي 3. هذا بالنسبه لو اكس اور. لو او اكسكلوزيف حتى هو نفس الشكل. بالنسبه الديكالاج هي الشيفت يعني كنكحز واحد لو بيت عندي في الفاريابل كنكحزو يا اما اليمين يا اما اليسار. سمحوا لي تما راه يمكن خاطي في ديك لا ريبريزونط ما خصنيش نكتب اي بي خصني نكتب ا بديك لا بار مع ا. المهم هادي غير ايرور ديكريتور. على اين ناخذوا بان فاش كنقولوا الشيفت يعني الديكالاج يعني واحد لو بيت دوك لي بيت اللي عندي في الفاريابل ديالي اما غادي نكحزهم كلهم اليسار اولا نكحزهم كاملهم اليمين بواحد ان فالور نكحزهم بواحد ولا بجوج ولا بثلاثه ولا بربعه يعني باش كندير لهم الديكالاج. ليكزامبل مثلا اللي عطيت تما عطيت بان ا غوصوا 1 فاش كندير لا ا غوصوا ا شيفت ليفت بواحد كتعطيني جوج. يعني داك لو بيت اللي كان ا1 في ا كيكحاز اليسار بنقطه واحده يعني بان
ان امبلاسمون كيعطيني جوج. ولا اللي نبقاو عاقلين بان فاش كندير الشيفت لاسر يعني شيفت ليفت راه كندير لا ملتيبليكاسيون بار دو، وفاش كندير ديكالاج ادروات راني كندير لا ديفيزيون بار دو. ان اوتر اليمون اللي هو مهم في لونغاج سي هما لي فونكسيون كنديكلاريوهم بلو تيب ديالها السميه، كنفتح الاقواس وكنعطي لي بارامتر ديالها. هذه كومون ديكلاراسيون. ان ديفينيسيون كندير نفس الشكل ولكن كنفتح اللامات وكنكتب تما لو كور ديال لا فونكسيون ديالي. بالنسبه لابيل فاش كنبغي نعيط عليها مثلا درت تما ان اكزامبل نبقى عاقلين بان ان فونكسيون ضروري كتريتورني ان فالور ما عدا لي فونكسيون اللي هما مديكلارين فويد. مازال نشوفوا هذا لو تيب هذا فويد هو واحد لو تيب اللي هو نون ديفيني اللي هو والو. مثلا كاين مثلا في لابيل تما درت انت بي غوسوا ماي فانكشن 20 يعني سو كي امبلي بان مثلا بي غادي يكون فيها 30 لان غادي نعيط على ديك لا فونكسيون بالبارامتر 20 غادي تدخل تما غادي تلقى بان 20 بلس 10 هي 30 وغادي يريتورني ليا 30. كاينين دي فونكسيون اخرين اللي هما لي فونكسيون ستوندار اللي هما لي فونكسيون د لا بيبليوتيك. حاولت نعطي تقريبا 4 ديال الامثله اللي هما غادي نحتاجهم في دوك لي زيكزيرسيس والتمارين الاولى ان شاء الله. كاينه برانت اف يعني كنكتب بالفورماتاج. وكاين في الفورماتاج يعني هذه فونكسيون براسها بزاف خاصها شي ديال الخدمه فيها بزاف ديال المسائل اللي خصنا نقدروا نخدموها اليوم، ولكن نقدر نشجعكم غير يمشي لواحد غير الهيلب ديال ليديتور ديالو ولا ديال داك الاي دي اللي عنده ولا اللونغاج داك الكومبيلاتور اللي عنده، غادي يشوف غير في الهيلب ويدير برانت اف وغادي يقدر غادي يلقى كيفاش شكون هما دوك كيفاش كتكتب وشكون هما دوك الفورما ديالها. مثلا درت تما مثلا برانت اف ا غوسوا داك البورسونتاج دي اش غادي يدير تما غادي يكتب ا ايغال وغادي يشد ديك لا فالور اللي كاينه في ا غادي كونفيرتيها ديال اون ريبريزونطاسيون ديسيمال وغادي يحطها هي ابري داك لو سين ديال ايغال. كاينه بوتس يعني بوت سترينغ يعني كتب هاد لاشين د كاركتير هادي ما كتقبلش دوك لي زوبيراتور ديال الفورماتاج يعني غادي يكتب ليا في ليكرون ديال هالو وورد ديريكتومون. يعني هادو جوج لي فونكسيون نقدر نحتاجهم فاش نبغي ندير لا سورتي للكونسول. كاينه لونطري يعني غادي نخدمو بسكانف اللي كتعطيها الفورما ديال داك لا دون ديال الدوني اللي غادي تقرا من اللي غادي تقرا من عند ليوتيليزاتور وكتعطيه بار ريفيرونس يعني لادريسا ديال الفاريابل فين غادي يكتب داكشي اللي غادي يقرا من عند ليوتيليزاتور. كاينه فونكسيون اخرى اللي كنديروا بها لا كونفيرسيون يعني بغيت نكونفيرتي ان شين كاركتير لان فالور نيميريك. بحال مثلا عندي ان شين كاركتير اللي هي 1 2 3 وبغيت نكونفيرتيها لان فالور نيميريك اللي هي اونتي اللي هي 123 كنخدموا بديك لا فونكسيون اتوي. يعني مثلا ان شاء الله كاين بالنسبه لي فونكسيون ستوندار اللي هما كيجي بهم ستير راه ما كاينينش غير هادو راه كاينين بزاف على حسب اشنو بغيت نخدم. كاينين لي فونكسيون ديال الماتيماتيك بحال مثلا السينيس الكوسينس وكذا. كاينين فونكسيون مثلا ديال باش كنفتح ونسد لي فيشي لي فونكسيون باش كنحلو كنسد لي سوكيت لي فونكسيون اللي كنخدم بهم على الشين كاركتير يعني في لا بيبليوتيك راه بحر اللي يقدر الواحد يتعمق فيها ويقرا بزاف ديال لي فونكسيون كيفاش يخدموا على حسب البروغرام اللي كتخدم ولا حسب ليكزيرسيس ولا حسب لا سيتوياسيون ديالك. غادي الاغلبيه غادي تلقى دي فونكسيون اللي هما ديجا مصاوبين محطوطين في ستوندار سي اللي انك كتخدم بهم ما عدا الا كان شي حاجه بغيتيها وما كايناش تما كتقدر تصوبها ديالك. وهذا هو لافونتاج اللي كاين في السي لان السي هو لافونتاج اللي فيه انه لي مو كلي ديالو قلال ما فيش بزاف. واحد اللونغاج اللي هو كيعتمد على لو تيب يعني خصك ديكلاري لو تيب دو فاريابل ما تخدم به وكيمشي بلي فونكسيون يعني اي حاجه غادي نكتبها في ان فونكسيون ولا بروميير فونكسيون اللي خصني نكتب في ان بروغرام ديالي ولا فونكسيون مين.
لي ريفيرونس اللي خدمت عليهم هنايا، خدمت جبت تقريبا هذوك لي طابل ودوك المسائل جبتهم من ويكيبيديا. ننصح بان من هنا لقدام ان شاء الله الواحد يبدا يضرب شي ضربه لديك ويكيبيديا ويشوف، راه كاين فيها بزاف ديال زارتيكل اللي هما مزيانين يتقراو، لا بالنسبه للسي لا بالنسبه للسي بلس بلس، لا بالفرنسي ولا بالونجلي. وانا كنشجع على ممكن بالونجلي، لان تما كنلقى كاين فرق ما بين ويكيبيديا بالفرنسي ويكيبيديا بالونجلي. وحده اللي الملاحظه اللي لاحظت انا فاش كترجم الحاجه كت يمشي المفعول ديالها. وهذاك اللين الاخر اللي هو داك سي بروغرامينغ لانجويج، هذا هو الكتاب اللي كان كتب الكرياتور ديال سي ريتشي، هو اللي كان يعني فيه لا ريفيرونس، يعني فيه هذاك واش الا بغيت تقرا السي واللونغاج سي خصك تقرا من اللي اخترعوا. وغادي نحط هذا اللين ان شاء الله هذا تما في يوتيوب، باش ولا نلوحو في الروم باش اللي بغى يتيليشارجي داك البي دي اف راه زوين. هذا تقريبا حاولت باش ندير هاد الكور هذا في اقل وقت ممكن. اللي كنتبع معايا راه عارف بان راه كاين بزاف ديال الحوايج اللي هما ما طرقتش ليهم، حاولت باش نديرو قصير ونحاول ما نفوتش فيه اكثر من 30 دقيقه، وانا بانت لي راني فت فيه 30 دقيقه دابا. كاين بزاف ديال الحوايج اللي مازال ما هضرناش ما هضرتش عليهم، وان شاء الله نتمنى باش نسمع منكم اسئله ولا دي كومونتير ولا شي حاجه. وان شاء الله الحاجه اللي ما شفناهاش في هاد لي كور الاولى كما قلت بان بغيت هاد لي كور الاولى يكونوا غير كوم دي رابيل، يعني شي مسائل اللي هما ضروريه اللي هما مهمه باش الواحد يقدر يبدا يدير شي حاجه في السي، وحتى الا كتب شي حاجه في السي عرفها مناش كتجي وشنو كيدير وشنو كيكتب. نتمنى بان كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه انا مستعد نجاوبكم. اللي عرفتها هي ديك، اللي ما عرفتهاش نقلبوا عليها جميع ونعرفوها كاملين. راه هادشي باش كنتعلم، وراه كنتعلم الواحد غير من الاخطاء ديالو، من المسائل ديال بحب المعرفه وبالتحدي وبزاف المسائل. هذا هو اللي كاين هذا النهار هذا بالنسبه لهذا الكور هذا اللي هو اخر كور غادي يكون تيوريك. من هنا لقدام ان شاء الله غادي يكون مسائل اللي هي براتيك اللي هي سامبل وغير با با، يعني بور لي ديبيتون، وحتى ان شاء الله نوصلوا للمستوى اللي هو يشرفنا ويشرف جميع الاصدقاء ان شاء الله. كما العاده راه ديما كنكون في مارو كمبيوتر انفورماتيك بروبليم اند سوليوشن في البالتاك، راه اللين ديالها تما، ونرحب بكم ان شاء الله تما، وما يكون على خير. تبارك الله عليكم وشكرا جزيلا، ومع السلامه. السلام عليكم.